بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بولادي ابناتي من هذه الشلالات الرائعة، احييكم بتحية الاسلام. الا وتحية الاسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولادي ابناتي، على بالي بلي الباك راه قرب، على بالي بقات له اقل من اسبوعين، على بالي بلي راه الضغط عليكم بزاف، على بالي بلي تحسوا بالمشلة، على بالي تحسوا بالتعب. لكن الاولاد، على بالي بلي عام السنة انتم اللي تفرحونا، انتم اللي تجيبوا احسن المعدلات، انتم اللي تخرجونا دموع الفرح ان شاء الله، انتم اللي تخرجونا دموع الفرح ان شاء الله. كما هذا الشلة لازم نعودوا نبكوا وتعود ماماك وخالتك وعمتك وكذا، والناس اللي يحبوك كلهم يزغرتوا ان شاء الله باش تجيبوا لنا احسن معدل ان شاء الله. على بالي الكل راه حامل مشعل تاع باك 2022 يسوي كان، على بالي الكل راه مصابر، على بالي بلي الكل راه صابر ويحوس يحقق الحلم اللي لازم ملي زاد صغير راه يحوس عليه. على بالي وعلى بالي على بالي باللي راكم تقراو ليل ونهار، على بالي باللي احسن عاونكم باللي صح من حقكم تتعبوا، لكن الحاجه المليحه فيكم انكم لم تستسلموا، الحاجه اللي فيها مليحه فيكم انكم ما زلتم صابرين وصابرين على تحقيق الحلم. ولادي بناتي عام السنة على بالي باللي باش يكون سهل، غير شويه كوراج، غير شويه طلعوا مورا شويه لبعضكم بعض، على بالي باللي رايحين تحققوا الحلم. على بالي بلي كامل راكم فرحانين، شوفوا الطبيعه نجمعها كيما راهي تزيد، انتم كذلك ان شاء الله المعلومات تعود تهبط عليكم ان شاء الله نهار الباك. لكن نسال الله جل وعلا ان شاء الله كامل ربي يفرحكم ويسعدكم ويخليكم ان شاء الله تحملوا لنا المشعل. على بالي بلي حبونا، وعلى بالي بلي تعرفوا بلي نحبوكم، وهذه كيما نقولوا انتم وقتكم تحوس على الشبيكه يا جماعه. لكن اليوم رانا في هذه الشلالات، واحد الجبال رائعه كما راكم تشوفوا، الله يبارك الطبيعه الخلابه. حبكم ولادي وبناتي لازم تفرحوني وتفرحوا والديكم نهار الرزيطه. هذا النهارات شويه ملخصات، هذا النهارات شويه حفاظه. نحن لن نستسلم، اما النجاح او النجاح ختامها فلاح ان شاء الله. كرنا في البحر نديرو الشبيكه، لكن رانا في الشلال ندخلو تحت الشلال. ولادي بناتي لا تنسونا في الدعاء لنا بالصحة والعافية والترحم على روح أمي الطاهرة، ولكم ألف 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 تحية. باك 2022 يس ويكاد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.